السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير وصحة وعافية. شباب، اليوم جبت لكم طريقة تكرار الحيوانات حصريا مني شباب. طريقة تخبل، يعني انا كلش عجبتني الطريقة. مثل ما تلاحظون شباب، كررت حصان ذهبي وكررت وحيد القرن وكررت هذا الحيوان هم شباب. نشتري بيت الحيوان ونحطه بهاي الزاوية شباب الغير مكتمل، لان احنا ما نقدر نكمله، يعني يخصم دنانير. نروح الايجار، نفتح البرنامج، نفعل ال breakpoint ونرجع لمزرعتنا. ننتظر تفعيل الاول، تفعيل الاول execute، تفعيل الثاني edit response amf map. شباب، احنا حطيناه بالبداية، ها هو الكود مالته 20135 true. نحط لها اي حرف، نرفع ال breakpoint ونعطي execute. على مع السلامة شباب. اسف اذا كان بصوتي ناصي يا شباب، مريض والله العظيم. شباب، هسه بيت الحيوان صار عندنا مكتمل. هسه نأتي الى البرنامج ونفعل علامة ال breakpoint، نحرك اي شيء في المزرعة. تفعيل الاول execute، تفعيل الثاني شباب نظل نخرجه ونطببه. شباب، انتو شقد تردون تسوون، ظلوا خرجوا وطببوا بيه شباب على مود يتكرر اكثر واكثر. شباب، الرجعة بنفس مكانه، أخير شي لما نكمل الرجعة بنفس مكانه نروح للبرنامج ونعطي execute edit response amf qu. أول ملف نعوفه شباب، أول ملف نعوفه ما نروح عليه، نفتح الملفات الباقية شباب، نحول كلمة فليم إلى 5 وحدات، 1 2 3 4 5 شباب. وكلمة فليمد بس بالملف الثاني هم نحولها 5 وحدات، وهكذا شباب. كلمة فليم 5 وحدات. شباب، نرفع ال breakpoint ونعطي execute، نروح لل gateway نسوي له clear other، والملف ال cross اللي حيطلع لنا في وسط الملفات نسوي له repeat شباب، يتحول عندنا gateway، نسوي له clear other ونفتح server جديد. نشوف الطريقة نجحت عندنا شباب. شباب، مثل ما تلاحظون نزل عندنا، احنا كررنا 4، كرر عندنا 4. شباب، نأتي الى البرنامج ونفعل علامة ال break، نحط النجوم السوداء شباب. شباب، نروح للبرنامج edit request amf، نفتحها شباب، نحول الفيمد الى 255، 255 عفوا. شباب، احنا عندنا بعد ملفات، نعطي execute، هم execute edit request amf q في بت 255. نرفع ال breakpoint ونعطي execute شباب، نسوي له clear هذا، clear هذا على مع السهلة شباب. نروح الايجار ونرجع لمزرعتنا. شباب نلقاهن بالمستودع على الفرس الذهبي. هذا هو شباب. شباب ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم ونالت رضاكم. الطريقة ما تخصم شباب، الطريقة ما تخصم ابد. هسه مثل ما تلاحظون هذا 1 2 3 4، هذا ينزل. مثل ما تلاحظون شباب تكررت عندنا 4. شباب اذا بيت الحيوان عندكم مكتمل لا تروحون لأي جار وتسووا مكتمل، اذا مكتمل عندكم عوفوه، عملوا الطريقة، عوفوا الثغرة الاولى. ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم.